باتي الفنان جبتكم معايا باش ندير la deuxième séance ديال ال microblading، وجبتكم Luxury by نوها اللي كاين في سلا جديده، كاين حدا المسبح المغطى. le centre كبير تبارك الله ما شاء الله، فيه كل ما يخص la coiffe، وعندهم سبا، عندهم لازير، عندهم microblading، microneedling، glaçage، filler. لقيت عندها déjà des clientes ديال ال filler ديالها، كانت خدامه دايرة لكم برومو زوينة في ال filler. شوفوا هاد l'effet naturel كيفاش جا في هاد la cliente. صافي بقيت كنتسنى تسالي، قلت غادي نصايب ضفيراتي، وهنا اختاريت ال vernis اللي غادي ندير، اختاريت هاد ال marron هذا. اول حاجة درت manucure، gommage وكلشي. شوفوا ضفيراتي نقاتهم ليا. هنايا اختاريت ال design وهكا جاو الضفيرات، صراحة عجبوني بزاف وعجبني حتى la couleur. المهم l'espace كبير، عندها اي حاجة غادي تحتاجوها، عندها حتى les soins، les protéines. صافي هنايا دارت ليا l'anesthésie الحجباني ودزنا كنخدموا ال microblading poil à poil. صراحة كانوا des retouches خفاف لانه déjà حجباني طلعوا زوينين من la première séance. هنايا خلينا ال pigment باش ينشف، من بعد هكا جاو الحجبان، جاو الصراحة كيحمقوا. وشوفوا ليا l'effet ديال poil à poil هنايا من القدام، وفي الاخر حجباني كندير micro-shading.